باعوا جايب لكم. طبعا اخوان غراض قوي اجيبها من الوكالة الرسمية، الوكالة الرسمية، الغراض مو stock. وخليكم وياي اوريكم اليوم شنو جايب لكم. ان شاء الله من شواحن، من كيبلات، باكجات مال power بانكات، تحويل مال كهرباء، طبعا باكجات من هذا مال كهرباء، فشي كلش حلو. هاي الكيبلات، باكجات، وايضا باكجات، وهاي بعدين اسولف لكم عليها. نشوف الكرتونه الثانية لو خليها على الفيديو الجاي، راح اسوي لكم وياها شوية مفاجاة. اوبا على الفيديو الجاي.